مفيد. ما تقوم يا ابني البت هتاكلك بعينيها. وين الباقيين؟ جو اخوك قال ايه؟ لا مفيش، انا جيت لوحدي. يا ابني قوم يا ابني اتحرك، والله البت اصيلة. ليك بطلت. والله العظيم انا قادر افهمك يا ابني، بتعمل في نفسك كده ليه بس؟ هلو، شو صار لكم زمان واصلين؟ لا لسه واصلين من شوية، ولسه حتى ما طلبتش. هاي هاي. هو مجدي فين صحيح؟ مجدي. لحظة. مجد. الشباب وصلوا. بليز ما حدا يتحرك من مطرح وبلا عصبية، أنا اللي عازمة. بدك كثير، بس اللي عم تطلبيه مني مستحيل. أنا ما راح أقعد هون على الطاولة، فبستأذن. لوين رايح؟ حلو هذا اللي عم تعمله يعني؟ في عالم بالمطعم شبك يا زلمة، على القليلة كرمال ماريا. لا تعلمني شو بدي أعمل، فهمت؟ انبسط أنت، ولأنه في عالم أنا احترمت حالي وما عملت مشكلة. يلا هاني. هاني بلا هالحركات please، خلينا نحاول. نحاول في ايه ان شاء الله؟ نجرب نحل المشكلة، شو بدنا نحاول يعني؟ لا يا حبيبي، لو عايز تحل المشكلة دي بقى ارجع بالزمن وهات فريد نوح بنفسه يحلها، مش هي دي مصايبه ولا ايه؟ طيب إذا هيك لكنا بنقعد نحن. شو عبالكم تاكلوا؟ أنا كثير جوعانة.